السلام عليكم الشباب. غادي نشوفوا قبل ما نشوفوا لو سيزيام شابيتر كونسيرنون لي ريجيم ترانزيتوار النظام الانتقالي. غادي نديرو ان رابيل voilà sur les équations différentielles du premier et du deuxième ordre à coefficient constant. معادلات من الدرجة الأولى ومن الدرجة الثانية. voilà حيت voilà لو ريجيم ترانزيتوار النظام الانتقالي لا باز ديال هذا الشابيتر هما لي زيكواسيون ديفيرونسيال. غادي نشوفو من بعد كيعطيونا دي سيركوي الكتريك كونتونون دي ريزيستور دي كوندكتور دي كوندونساتور دي بوبين ياك وكيقولوا لنا عطينا المعادله التفاضليه، عطينا الحل ديال المعادله التفاضليه. صافي فوالا دوني l'équation différentielle vérifiée par le courant, la tension, résoudre cette équation, etc. donc la base ديال هذا الشابيتر هما لي زيكواسيون. دونك خصنا نعرفو ونفهمو مزيان كي نلقاو الحل ديال المعادله التفاضليه من الدرجه الاولى ومن الدرجه الثانيه. الثانيه غادي نشوفو دابا المعادله من الدرجه الاولى voilà du premier ordre. ناخذ par exemple a équation e ax' plus bx est égal à une fonction de t. donc لاحظ معايا la variable ou la fonction الدالة المتغير. la fonction هي x و la variable هو لو طون. يعني هاد لا ديريفي بروميير مشتقة الأولى ديال x راه بطبيعة الحال بالنسبة للزمن. طيب دونك بلوس bx est égal à f de t. مزيان. الوغ هنايا باش نلقاو حنايا اش خصنا نلقاو x de t. l'inconnu ملي كنقولوا الداله لا فونكسيون هي l'inconnu المجهول هو x. دونك خصنا نلقاو x de t. الوغ هنايا في هاد الحاله افيك a différent de 0. صافي افيك a différent de 0 هاد لو كوفيسيون هاد المعامل يخالف صفر. نمشيو نديرو لا سوليسيون. اول حاجه كنديرو لا سوليسيون homogène. alors la solution homogène l'équation homogène هي هاد l'équation وكنعوضو هاد لو سكون مومبر كيتسمى لو سكون مومبر كنعوضوه بزيرو. دونك لا سوليسيون homogène هي a dx sur dt plus bx est égal à 0. voilà هاد l'équation est appelée équation sans second membre. دونك كنعوضو هذيك لا فونكسيون دو تي كنعوضوها بزيرو. دونك نمشيو نقلبو على دونك dx sur dt voilà est égal moins b fois x. دونك هاد dt تطلع هنا وهاديك الاكس تنزل وهاد الأ فوالا تجي. طيب دونك نديرو انتيغري هنايا هادي كونستانت تخرج من الانتيغرال. دونك انتيغرال انديفيني غير معرف دي اكس على اكس إلا عقلنا مزيان هي ln la valeur absolue de x تيغال moins b sur a fois t. ولكن منساوش واحد لا كونستانت k avec k appartenant à r. k كتنتمي ل r دونك عدد حقيقي ان nombre réel. الوغ شوف معايا مزيان هاد لا فونكسيون x في الفيزيك لا بلوبار دي كا الاغلبيه ديال الحالات كتكون موجبه. دونك كتكون موجبه وبالتالي كنيفيتيو هاد لا فالور ابسولي هادي موجب القيمه المطلقه ديال اكس هي اكس. الوغ بغينا حنايا اكس دونك ندخلو هنا الاكسبونونسيال دونك اكس est égal exponentiellement b sur a fois t plus k. نفرقو الاكسبونونسيال على هادو exponentiellement b sur a fois t في exponentielle k. هاد الاكسبونونسيال k نوضعوها c. دونك نلقاو لا سوليسيون homogène x en fonction de t est égal c exponentiellement b sur a fois t. Donc, لاحظ معايا أن le coefficient a se trouve au dénominateur كاين في المقام وبالتالي ضرب لنا سيخالف الصفر هنا. دونك هذه لا سوليسيون homogène ديالنا avec c la constante est égale exponentielle k. voilà très bien. voilà la constante d'intégration k s'appelle constante d'intégration ثابتة التكامل.
Je vais la solution particulière. La solution particulière. Donc, les équations différentielles du premier ordre, la plupart des cas, qu'on a dit que la fonction f de t est constante. Si, je mets si f de t est égal à une constante, on va dire que la constante, par exemple, alpha. إذا كان هذا لو سكون مومبر عبارة عن ثابتة خصنا نبحثو على لا سوليسيون بارتيكوليير. Voilà, on pose, dans le cas, on pose xp est égal à une constante. On va dire que la constante, c'est par exemple bêta. Donc on pose xp est égal à bêta. Vous savez? Donc dans le cas, je vais vous l'équation que nous dans le cas f de t est égal à alpha, nous jouons en double alpha. Vous savez? Voilà. Alors, في هذه الحالة اش غادي نديرو؟ غادي نشتقو xp. دونك xp قلنا إذا كان f de t ثابتة كنوضعو xp ثابتة. إذا كان عبارة عن حدودية كنوضعو xp عبارة عن حدودية، المعاملات ديالها عبارة عن ثوابت. دونك هنايا في هذه الحالة عندنا قلنا هنايا ألفا. ألوغ أون بوز نوضعو xp كتساوي بيتا، يعني xp بريم est égal à 0. المشتقة ديال ثابتة 0 هادي. وبالتالي هنايا bxp est égal à alpha، يعني xp voilà est égal شحال؟ xp est égal à alpha sur p. Donc la solution générale, donc la solution globale de l'équation E liée à h a x' plus bx est égal à alpha. Voilà, faites le cas. Voilà, la solution globale de l'équation a x' plus 1 liée à h, la solution homogène plus la solution particulière. Vous savez, donc quand je joue, voilà, on a x de t est égal. Donc c exponentiellement b sur a fois t plus alpha sur b. Donc la solution le second membre est égal à une constante. Très bien. Donc إذا كانت عندنا معادلة الدرجة الأولى في هذه الحالة، في هذه الكتابة، دونك x de t كتساوي واحد الثابتة exponentiellement b sur a fois la variable اللي هو le temps plus alpha sur b. هاد la constante c voilà كنحدوها انطلاقا من الشروط البدئية. Donc on détermine c à partir des conditions initiales. Donc c كنحدوها des conditions initiales voilà ديال x. خصنا نعرفو x t est égal à 0 اللي هي x0 est égal à combien. ونجيو نعوضو هنايا x0 c exponentielle 0 واحد، donc x0 راه نكتبوها هنايا فوالا. نكملو هادشي هذا. قلنا لا سوليسيون هي هادي فوالا، كتبوها هنايا منقدنيش الاخر. C est une constante, voilà, on détermine la constante C par les conditions initiales. Les huma هادو. وكنجيو كنعوضو x0 égal à C plus alpha sur P, avec C est égal à x0 moins alpha sur P. Voilà, il y a quand x0 0, donc c'est égal à moins alpha sur P, on factorise par alpha sur P, donc alpha sur P facteur de 1 moins exponentielle. Vous savez, on dit un exemple, on dit voilà. On a dit exemple, si
si, on dit aussi, si x0 est égal à 0. Alors, dans le cas C est égal à moins alpha sur P, on joue là, donc x de t est égal. Donc, moins alpha sur B, on a un alpha sur B factorisé alpha sur B facteur de 1, moins exponentiellement B sur A fois t. Voilà. C'est le cas, très bien. Donc, fonction exponentielle. Donc, on va tracer la fonction x en fonction de t. Donc, voilà. A t est égal à 0, donc on a x0 est égal à 0. Alors, voilà. Donc, x max, voilà, x max, alpha sur p. Et donc, on a exponentielle moins l'infini est égal à 0. Et là, on a la limite. عندما يقول x إلى moins l'infini et exponentielle x est égal à 0. Donc هذا يمشي في l'infini يمشي ل 0 تبقى لنا x max. وهذا اكزومبل إلا كانت x وإلا كانت x0 ديفيرون دو 0 دونك غادي تعطينا هذه نجيو نعوضوها هنايا صافي ونلقاو الحل ديالنا. طيب بالنسبة ليزيكواسيون دو دوزيام اوردر كيما كتشوفو معايا دونك او دي لينيير دو دوزيام اوردر لاحظ معايا a y seconde plus by prime plus cy est égal à f de x. في هذه الحالة لا فونكسيون شتا هي y ولا فاريابل هو x. دونك المجهول الدالة هي y والمتغير فوالا لا فاريابل ديالنا هو x. Alors هنا avec a b c les coefficients voilà كينسميو ال r avec a différent de 0. Alors équation homogène بطبيعة الحال a خصها تكون تخالف الصفر إلا ساوات الصفر فوالا غادي نطيحو في معادلة من الدرجة الأولى داكشي اللي شفنا. دونك ايكواسيون هوموجين كنديرو لو سكون مومبر كنعوضوه بزيرو اف دو اكس زيرو كنمشيو نديرو ليكواسيون كاركتيرستيك المعادلة المميزة ونشوفو إلا كان عندنا دلتا موجب ودلتا سالب. دونك كنظن هادشي شفناه في الماط شفناه في لا ميكانيك دو بوان. دونك حاولت الاخر غير الفرق ما بين هذا اللي درناه وهادي هنا لا فونكسيون في هاد لو بروميير اوردر لا فونكسيون هي اكس ولا فاريابل هو تي. في هاد ليكزومبل ديال الدوزيام اوردر لا فونكسيون ايكغيك ولا فاريابل هو اكس. نمشيو ليكواسيون سون سكون مومبر يعني لا سوليسيون بارتيكوليير اي ايكغيك بي لا سوليسيون بارتيكوليير توت فونكسيون فيريفيون سيت ايكواسيون. دونك اي معادله كتحقق هاد المعادله دونك كتسمى حل خاص. الوغ الا كان عندك اف دو اكس كيساوي ك لاحظ معايا ك كينتمي لار اطوال في هذه الحاله ايكغيك بي كيساوي ك على سي كما درنا في كنوضعو ايكغيك بي كتساوي كونستانت كنشتقوها المره الاولى كتعطينا زيرو كنشتقوها المره الثانيه كتعطينا زيرو كنمشيو للمعادله ونعوضو ولا نلقاو ايكغيك بي كتساوي ك اكس. في لو كا الا كان هذيك لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي ك سينوس اوميغا اكس دونك خصنا نوضعو ايكغيك بي كيساوي ثابته سينوس اوميغا اكس نشتقو المره الاولى ايكغيك بي دونك غادي تعطينا ا اوميغا كوس اوميغا اكس نشتقو المره الثانيه فوالا تعطينا ناقص ا اوميغا كاري فوالا سينوس اوميغا اكس ونمشيو نطلعو المعادله نعوضو ونحاولو نخرجو ديك الثابته ا. ملي نلقاو الثابته ا دونك كنلقاو ايكغيك بي. نفس الشيء بالنسبه الى كانت اف دو اكس كتساوي ك كوس ونفس الشيء بالنسبه الى اف دو اكس عباره عن بولينوم دو دوغري ان الحدود ديالنا الدرجه ان كنوضعو ايكغيك بي. الا كانت حدود ديال الدرجه الثانيه كنوضعو ايكغيك بي حدود ديال الدرجه الثانيه. كانت اف دو اكس عباره عن حدود ديال الدرجه الاولى كنوضعو ايكغيك بي عباره عن حدود ديال الدرجه الاولى كما كتشوفوا. دونك ايكغيك بي كيساوي ا اكس بلس بي او ايكغيك بي كيساوي ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي اكسيتيرا. نمشيو نقراو هذيك لا غومارك قالك اون فيزيك لا فاريابل peut être une distance un courant un angle voilà une tension. شوف معايا مزيان في الماط لا فونكسيون ديالنا هي ايكغيك ولا فاريابل هو اكس. باغ كونطخ في الفيزيك لا فونكسيون ديالنا تقدر تكون ديستانس ار رو اونغل تيتا اكس فوالا ان كورون اون تونسيون ولا فاريابل هو لو طون. تري بيان فوالا.